السلام عليكم خوتي. خوتي، لما كنا نتكلموا ونقولوا باللي اليوم راهم يحبوا دين جديد، كتاب اسمه القرآن، لكن محتوى أو مفهوم ما في القرآن غير مراد الله به. تبيان ما في القرآن غير مراد الله به. كل شيء يحاولوا يغيروا لكم. وبهذا واش لازم يديروا؟ لازم يلقوا الشبهات، يلقوا الشك في قلوب الناس. الصيام ماشي صيام، الصلاة ماشي صلاة، حج ماشي حج، الدين هذا ماشي هو هكا، راكم غالطين، كهنوت، الى اخره الى اخره. جبت لكم واحد المثال تاع بنادم، شخص خرج لي ينتهج نفس المنهج، والاغلبيه مقيمين خارج الوطن. اللي يحتاج شوية دراهم يخرج يتكلم في الدين ويقول باللي انتم كهنوت وانتم وانتم وانتم. شوفوا واش راه يقول خوتي، تبعوا معايا، تبعوا، اسمع. السلام عليكم. كيفاش تعرف شكون هما بنو في القرآن؟ كيفاش تعرف شكون هما بنو اسرائيل في القرآن؟ واضحين في القرآن، بصح شو قال لك؟ تحريف. لازم يتوفروا زوج صفات فيك باش تعرف إلى راك منهم. الصفة الأولى أنك تحرف الكلمة عن موضعه، والثانية تقول سمعنا وعصينا. نعطيك مثال، الله سبحانه وتعالى ويجيب المثال به بالسنة، بأصحاب السلف. يقول لك باللي السنة هما اللي احنا بنو إسرائيل غاودي ملعونين أينما ثقفوا. شفتوا خوتي لما خرج؟ خلوكم المثال بعد سنة. يقول ثم أتم الصيام إلى الليل، وانت تفطر في المغرب. صحيح، وانت تفطر في المغرب. دوك نشوف شكون هما بنو إس وشكون هما اللي يحرفوا الكلمة عن مواضعه. أولا رسول الله صلى الله عليه وسلم صام 9 سنوات مع الصحابة. هل رسول الله صام أو أفطر في العشاء ولا أفطر عند المغرب؟ تخيل أنت يا سي خونا، أنت هذا، أنت إلا تشوف في روحك أنت كنت مع الرسول صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، وقال لكم صوموا وصمتوا، بعد أذن المغرب وقال لكم نفطروا في المغرب، وهذا هو وقت المغرب، هذا هو وقت المغرب، بداية الليل، بداية الليل هو الوقت. واش تقول له؟ تقول له يا رسول الله راك غلط، ولا تقول له سمعنا وأطعنا؟ هذا يقول لك غلط. هذا ممن قال فيهم الله سبحانه وتعالى من يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى. هاو بين لك باللي المغرب ها الوقت تاعو، تقول له لا والله ما نتبعك. هذو وين نحطوهم يا خاوتي؟ وين نحطوهم؟ صام 9 سنين، 9 سنين والصحابة يصومون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، ومن بعد جاءنا الصيام العملي وقتيا وزمنيا مع الاختلاف، يعني يصوموا لشهر او يصوموا شهر رمضان مع اختلاف الوقت هذاك اللي راهم يقولوا وقت التوقيت الميلادي والهجري الى اخره، او التوقيت القمري الى اخره. الرسول صلى الله عليه وسلم 9 سنين كان يصوم معاهم. اذا تبين للناس علاش الرسول صلى الله عليه وسلم حج حجه واحدة؟ علاش حج حجه واحدة؟ حجه واحدة تكفي لتبيان كيف تكون الحج، لكن الصيام لو كان صام عام واحد معاهم واش يقولوا؟ يقولوا ممكن غلطوا ويقولوها، لكن صام 9 سنوات، 9 سنوات كل عام يزيد وينقص الشهر، كل عام يزيد وينقص الشهر، 9 سنين، 9 سنين ممكن يطيح في 8 أشهر، يعني يطيح في الصيف ويطيح في الشتاء. شفت سنة الرسول صلى الله عليه وسلم شحال مليحة؟ شفتوا واش راكم حابين تحرفوا نتوما؟ شفتوا؟ نزيدو نقدمو خاوتي. المغرب en même temps قلت سمعنا وعصينا. En plus المغرب ما عندوش علاقة مع الشمس في القرآن. المغرب في القرآن هو direction. قلت المغرب في القرآن هو direction. لا علينا، اللي بعده فيديو واحد آخر. ارواح.